ملك الغابة وأقوى حيوان فيها، وكل الحيوانات لازم تسمع كلامه. وبعدين يا تعلوب في الأسد اللي محدش عارف يوقفه، انت لازم تعمل خطة يقع في شر أعماله. بقولك ايه يا أرنوب، ايه رأيك نعمل خدعة في الأسد عشان يتعلم يحترمنا؟ احنا حيوانات ولينا حقنا. ولا انت ايه رأيك يا خروفة؟ صح، احنا لازم نعمل فيه مقلب عشان يتعلم يحترمنا. بقولك ايه يا أسد يا سيمبا، انا سمعت ان في أسد تاني دخل الغابة وعمال يقول ان هو أقوى منك. تعالى كده وريهولي يا تعلوب، هو فين الأسد اللي انت بتقول عليه ده؟ اجري بينا كده نشوفه. على فكرة يا أسد سيمبا، هو كان موجود هنا عند النهر وانا شفته واقف وبقول انا الأسد، انا ملك الغابة. هو فين ده يا تعلوب؟ انا مش شايف حاجة. بقولك ايه يا أسد، عايز تشوفه؟ بص كده تحت رجلك في المية، شفته؟ ايه ده في أسد فعلا في قلب المية. انا مش متخيل. ايه ده؟ انت مين؟ وايه اللي جابك هنا؟ اطلع لي هنا وانا موتك، انا الأسد سيمبا. ايه ده؟ انتوا لسه واقفين؟ تعالوا اتفرجوا على الأسد سيمبا، انا ضحكت عليه وعملت فيه مقلب. تعالوا كده شوفوا ايه اللي هيحصل. يا نهار ابيض، ده لو عرف يا تعلوبة هيبهدلك، لو عرف ان انت عملت فيه مقلب. طب انا هعمل ايه الاسد ده؟ وفجأة الاسد سيمبا زي لهبل نط في قلب المية وعرف ان تعلوبة كان بيضحك عليه وكان عايز يوقعه في المية عشان تضحكوا عليا. انا مش هسيبك يا تعلوبة حتى لو استخبيت في اي جحر، انا قاعد لك هنا لحد ما تطلع. عايز ايه يا اسد سيمبا؟ عايز تعرف ان انت اسد طماع تحبش الا نفسك وكل الحيوانات بتخاف منك؟ انت اصلا بتستكتر قوتك وبتاكلنا يوم بعد يوم واحنا زهقنا. خلاص يا حيوانات الغابة، انا عرفت غلطي وعرفت ان الذكاء احيانا افضل من القوة. برافو عليك يا اسد سيمبا، احنا كده بنحبك وفرحانين ونعيش مع بعض في سلام وامان. انت بقى بالذات يا تعلوبة، انت عملت فيا مقلب كبير وانا مش هسكت لك خالص.